المشاهدين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم غنصاوب واحد الشيز كيك بالشوكولا بدون شوكولا. عندنا هنا 6 نتاع دانيت شوكولا. عندي هنا جبن جبلي، اي جبن ممكن نديروه مسكاربون ولا فيلادلفيا. عندي هنا لا كريم فريش، عندي هنا شويه الزبده مذوبه، عندي هذا البسكويت هذا ديال الماريا، اي بسكويت ممكن ديروه. عندي هنا 3 نتاع الورقات ديال الجيلاتين، عندي هنا 3 ديال الورقات ديال الجيلاتين. ممكن تستغنوا على الورقات، ممكن ديروا بودر. دابا غادي ندوزو ناخذوا الكاطو ديالنا، غادي نهرمشوه. اي كاطو ممكن ديروه، ماشي بالضروري هذا الكاطو. انتما البنات من بعد ما هرمشنا دابا الكاطو ديالنا بهذه الطريقه هكا شويه، دابا غندوزو نديرو له الزبده هكذا، نحاولوا هكا بدينا نخلطوا هذيك الزبده حتى تنسجم. كنخلطوها هكا مزيان. كنشوفوه بدا كيفزك هكا. كناخذوا نجيبوا واحد المول نسووا البنات حتى كتنسجم ديك الزبده مزيان، كتولي بحال هكا. شتي داك الكاطو ديالنا حتى كيولي فازك. دابا غادي ندوزو غادي ناخذوا مول. انا عندي هذا المول هذا، انا عندي هذا المول. ممكن نتوما اي مول، ولا ممكن ديروا شي مول وديروا عليه البابي كويسون. انا غنستعمل في هذا. غنحاول نفرغوا هاد الكاطو بهاد الطريقه هكا. انا غنستخدم نخدم هادي باش نحاول هكا ندير هاد الكاطو ديالنا في الجوانب مزيان. هكا بهاد الطريقه. صافي هكا كنديروا لهاد الكاطو ديالنا اللي درنا مع الزبده بهاد الطريقه. دابا غادي ندوزو ندخلوه للثلاجه، نخليوه يبرد واحد شويه، وندوزو ناخذو هاد لا كريم فريش هادي نضربوها جميع. بعد ما درنا الكاطو ديالنا في الثلاجه ندوزو ناخذو هاد لا كريم فريش، واي كريم فريش ممكن تكون ديال الحلوه، اي كريم فريش ولا لا كريم شونتي. الا كنتو غديروا لا كريم شونتي غادي ديروا 100 مليلتر ديال الحليب. غنحاولوا نفرغوا هاد لا كريم فريش. بسم الله. نضربوها جميع حتى تطلع لينا هاد لا كريم فريش. ناخذ الباطور ديالنا ونحاولوا نضربوها. من بعد ما وجدت لنا لا كريم، دابا غندوزو هاد لا كريم هادي غنخليها تبرد شي شويه، ندوزو نديروها في الثلاجه، وندوزو ناخذو واحد المول اخر اللي غادي نديرو فيه جبلي ونديرو فيه دانيت. دابا ندوزو البنات ناخذو جبلي، ممكن اي جبن عندكم، ممكن ديروا مسكاربون ولا كيما قلت لكم ولا فيلادلفيا ولا اي جبن كتفضلوه. غادي ناخذو هنا جبلي، غناخذو معاه دانيت. حنا قلنا 6 ديال دانيت، حكاك ديال دانيت، ماشي بالضروري يكونوا كبار، غير صغار. نحاولوا نديروا الدانيت هكا.
كيجي الصراحه زوينه تشيز كيك هكا. كنكتفيو غير بدانيت بلا شوكولا، تشيز كيك شوكولا بدون شوكولا. كنكملوا هاد الدانيت ديالنا. من بعد البنات كنخلطوا هاد الدانيت هذا مع هاد الفرماج، كنحاولوا نخلطوا هكا بجميع. كيجي الصراحه زوين مع هاد الفرماج. كنحاولوا نديروا له هكا الجناب ديالو باش ما يحبطش لينا، حتى كنميلونجيوه مزيان. كيجي الصراحه زوين بزاف، كيجي رائع، كيعطي واحد اللذه زوينه صراحه الدانيت مع هاد الجبلي ولا اي فرماج. صراحه كيجي زوين بزاف. صافي حنا ميلونجينا دابا هاد الدانيت هكا مع هاد الجبلي مزيان حتى تميلونجا. دابا غادي ندوزو هنايا، غادي ناخدو الجيلاتين ديالنا، 3 الوريقات ديال الجيلاتين. ممكن ديروا اي بودر، ممكن حتى هي تستعملوها. غنحاولوا نديروا هاد 3 نتاع الجيلاتين ديالنا، غنديروهم هنايا في الماء بارد. هانتوما 3 ديال الوريقات نتاع الجيلاتين تيلصقوا لاصقين، المهم هما 3. دابا غنحاولوا نديروهم هنا في الماء بارد هكا. غنديرهم في الماء بارد مزيان حتى كيطلقوا واحد شويه في الماء، غير شي شويه هكا، كيفزقوا مزيان هكا. ومن بعد كندوزو نديروهم في الحليب سخون، حليب دافي يكون سخون. كناخدو الحليب ديالنا هنايا، كنحاولوا هاد الجيلاتين نفزقوهم غير شويه يرطابوا، نحسوا بهم رطابوا شويه. صافي كناخدوهم هكا نعصروهم من الماء مزيان، داك الماء ما كيبقاش فيهم باش ما كيقطعش لينا مع الحليب. وكنديروهم مع الحليب سخون، كنبقاو نحركوا هكا شويه بشويه باش كيذوب لينا داك الجيلاتين، غير شويه بشويه هكا حتى كاس ديال الحليب بكاس ديال العنبه. كاس الحليب كاس ديال العنبه يكون دافي. كنميلونجيو مزيان هاد الجيلاتين حتى ما كيبقاش كيتطلق، ما كيبقاش مجموع هكاك. كنحاولوا نميلونجيوه. ممكن ديروا البودره كما قلت لكم ديال الجيلاتين حتى هي، الا عندكم بودره ممكن تستعملوها نتوما البنات. من بعد ما كيبقاش داك الجيلاتين باين، كيذوب لينا مع الحليب، كيتميلونجا مع الحليب. كنحاولوا نبردوه غير شويه، ما كيكونش سخون بزاف باش كنديروه مع الخليط، مع هاد الجبن اللي درناه هكا. كنبقاو كنخلطوا هذاك الجيلاتين كيكون باقي لتحت. دابا ندوزو نفرغوا هاد الحليب درنا ديال مع الجيلاتين حتى كيذوب لينا مزيان، وكنحسوا به صافي داب. بسم الله. كنحاولوا نخويو غير شويه بشويه باش ما كيقطعش علينا داك الجبن، وكنحاولوا نميلونجيوه شويه بشويه هكا، شويه بشويه حتى كيتطلق لينا هذاك الجبن مع هذاك الخليط. نحاول ندير بالاحسن هكذا. كنبقاو كنخلطوه مزيان هكذا حتى كيتنسجم لينا العناصر كامله مع داك الجبن مع دانيت ومع حليب وجيلاتين. الصراحه كيجي روعه بزاف،
البنات جربوه راه ما تندموش عليه الصراحه، كيجي همي كيعطي نظره وكيجي لذيذ حتى في المذاق. المهم كنسجموا العناصر مزيان حتى كتنسجم لينا وكتعطينا واحد الخليط اللي متماسك مجموع. هانتوما البنات هكا كيجي بهاد الطريقه. دابا حنا من بعد ما طلقناه غندوزو ناخدو لا كريم فريش اللي درناها تبرد. دابا غندوزو البنات نديرو هاد لا كريم فريش اللي ديجا بردات لينا في الثلاجه، نحاولوا ننزلوها شويه بشويه هكا. ممكن ديروا حتى لا كريم فريش ديال فلورا صراحه هي كتجي زوينه، غير هي الا درتوها كتجي حلوه بزاف. كنستغناو على السكر، كنكتفيو بهذا السكر هذا ديال الدانيت وديال الكاطو وديال الشوكولا. دابا غنميلونجيو هذا الشيء شويه بشويه، ونحاولوا نميلونجيو شويه بشويه هكا الخليط ديالنا مع هاد لا كريم. بصراحه كيجي زوين بزاف هاد. ممكن ديروه حتى بدانيت كراميل، ممكن حتى بدانيت كراميل كيجي زوين. كنحاولوا نميلونجيوه مزيان هكا شويه بشويه للجوانب باش ما كيبقى لناش هكذا. من بعد ما خلطناه دابا هكذا ميلونجيناه مزيان وخلطنا هاد التشيز كيك هذا، غندوزو ناخدو المول ديالنا. دابا غندوزو ناخدو هاد المول اللي درنا له هاد الزبده مع داك الكاطو، وندوزو ناخدو هاد الخليط اللي درنا. غنحاولوا غادي نفرغوه، صراحه كيجي زوين بزاف. نحاولوا نفرغوه هكا. هانتوما البنات التشيز ديالنا كيك هو هذا اللي فرغنا فيه. دابا غندوزو نديروه يبرد مزيان شي ساعتين هكذا، نديروه في الثلاجه حتى يوجد لينا ونديرو له ديزاين ان شاء الله. دابا غنخليوه واحد الساعتين يبرد، راه دغيا كيعقد، كيجي الصراحه جد رائع. ونكملوا الجميع. نسيت ما قلت لكمش البنات بالنسبه للتشيز كيك نحاولوا نغطيوه من الفوق باش ما يشمش لينا الريحه في الثلاجه، ولا باش ما كيديرناش ديك التشققات من الفوق. باش كيجي انا غنغطيه بالسلوفان، ولا غطيوه غير من الفوق هكذايا بالسلوفان باش ما يشمناش الريحه وما كيجيو ديك التشققات اللي كيجيو في ديال التشيز كيك. دابا ندوزو ندير له السلوفان ندخلوه للثلاجه. تلقاو جميع. سلام البنات، هانتوما بعد ما وجد لينا التشيز كيك ديال الدانيت اللي درنا، دابا غادي نحلوه ونقطعوه جميع. هانتوما البنات من بعد ما حيدناه من المول الصراحه كيجي زوين بزاف. عندنا هنا شويه تاع الشوكولا مع السيجار، اي شوكولا ممكن تستعملوها. صراحه كيجي جد رائع وكيجي متماسك مزيان هاد التشيز كيك هذا. هانتوما البنات من بعد ما هزينا التشيز كيك ديالنا صراحه كيجي بهذه الطريقه هكا، كيجي زوين بزاف وكيجي جد رائع. هذا هو التشيز ديالنا ديال اليوم. دابا غادي ندوزو ناخذ شويه تاع الشوكولا، وغادي نتوما ما بغيتو تزوقوه كتزوقوه، كيبقى لكم نتوما الاختيار ديالكم. غادي ناخذ هنا هاد السيجار هذا ونحطو غير هكا. ناخذ هاد الشوكولا هكذا حطانا. ممكن ديروا اي شوكولا بغيتو نتوما ممكن تستعملوها. انا غنستعمل هاد الشوكولا هكذا.
وانتم كيبقى لكم باش ما بغيتو كتديروا ديزاين ديالكم. هانتوما البنات من بعد ما صوبنا له هكا ديزاين خفيف، وكيبقى لكم نتوما الاختيار. صراحه كيجي زوين بزاف وجيت رائع هاد الشيز كيك، حتى في المذاق ديالته مع داك دانيت اللي درنا كيعطي لواحد اللذه زوينه. حاولوا تقطعوا غير هكا بسم الله. صراحه كيجي زوين وكيجي متماسك. قطعوا غير هكا طرونش هكايا صغير. هانتوما البنات من بعد ما قطعناه كيجي بهذه الطريقه هكذا. نقطعوا واحد طرونش بسم الله. هانتوما البنات صراحه كيجي زوين بزاف وكيجي لذيذ. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وما تنسونيش بابوني وجيم وبارطاج باش يوصلكم كل جديد. وشكرا لكم بزاف بزاف. وهذا هو التشيز كيك ديالنا ديال اليوم.